بسم الله الرحمن الرحيم. يا سابق يا صادق يا رازق يا حكيم يا قديم يا باعث يا وارث يا مقيل يا منيل يا باعث يا وارث. يا سابق يا صادق يا رازق يا حنان يا منان يا باعث يا وارث يا وكيل يا كفيل يا باعث يا وارث. يا هادي يا بادي يا باعث يا وارث. يا سابق يا صادق يا رازق يا ظاهر يا باطن يا باعث يا وارث يا قاضي يا عادل يا باعث يا وارث. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. هو الله الخالق البارئ المصور. له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قليلا فكثره وإن كان قريبا فيسره وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سابق يا صادق يا رازق يا حكيم يا قديم يا باعث يا وارث يا مقيل يا منيل يا باعث يا وارث. يا سابق يا صادق يا رازق يا حنان يا منان يا باعث يا وارث يا وكيل يا كفيل يا باعث يا وارث. يا هادي يا بادي يا باعث يا وارث. يا سابق يا صادق يا رازق يا ظاهر يا باطن يا باعث يا وارث يا قاضي يا عادل يا باعث يا وارث. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. هو الله الخالق البارئ المصور. له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه
سبحانه وتعالى عما يشركون. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قليلا فكثره وإن كان قريبا فيسره وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سابق يا صادق يا رازق يا حكيم يا قديم يا باعث يا وارث يا مقيل يا منيل يا باعث يا وارث. يا سابق يا صادق يا رازق يا حنان يا منان يا باعث يا وارث يا وكيل يا كفيل يا باعث يا وارث. يا هادي يا بادي يا باعث يا وارث. يا سابق يا صادق يا رازق يا ظاهر يا باطن يا باعث يا وارث يا قاضي يا عادل يا باعث يا وارث. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قليلا فكثره وإن كان قريبا فيسره وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سابق يا صادق يا رازق يا حكيم يا قديم يا باعث يا وارث يا مقيل يا منيل يا باعث يا وارث. يا سابق يا صادق يا رازق يا حنان يا منان يا باعث يا وارث يا وكيل يا كفيل يا باعث يا وارث. يا هادي يا بادي يا باعث يا وارث. يا سابق يا صادق يا رازق يا ظاهر يا باطن يا باعث يا وارث يا قاضي يا عادل يا باعث يا وارث.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. هو الله الخالق البارئ المصور. له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قليلا فكثره وإن كان قريبا فيسره وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سابق يا صادق يا رازق يا حكيم يا قديم يا باعث يا وارث يا مقيل يا منيل يا باعث يا وارث. يا سابق يا صادق يا رازق يا حنان يا منان يا باعث يا وارث يا وكيل يا كفيل يا باعث يا وارث. يا هادي يا بادي يا باعث يا وارث. يا سابق يا صادق يا رازق يا ظاهر يا باطن يا باعث يا وارث يا قاضي يا عادل يا باعث يا وارث. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. هو الله الخالق البارئ المصور. له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله
الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قليلا فكثره وإن كان قريبا فيسره وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين.